عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم يسألون عن في حالة رفضت لنا تأشيرة دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية في كلتا الحالتان، سواء تأشيرة هجرة أو لغير الهجرة، ماذا علينا فعله؟ هل نقوم بالتقديم عليها من جديد بنعم أو لا؟ إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن قبل أن أجيب على هذا السؤال، أدعو الإخوة والأخوات الذين يهمهم الأمر، ونؤكد على الذين هم يطرحون هذا التساؤل، ممكن لكم العودة إلى برامج عبر القناة وضحت فيها نقاط مهمة عن التساؤل المطروح من طرفكم، ولكن لا بأس، سوف أجيب في هذا البرنامج على التساؤل المهم من طرفكم. سوف نجيب بالواضح، ولكن عليكم الاشتغال على كل الإجراءات التي سوف أقوم بتوضيحها لكم بضوابط إذا أردتم أن تنجحوا في طلب التأشيرة من جديد. إذا رفض التأشيرة سواء للهجرة أو لغير الهجرة، سواء كانت تأشيرة سوف تخول لكم الإقامة الدائمة جرين كارد، وكذلك التأشيرات المتعلقة بفيزا سياحة وزيارة إلى غير ذلك. إذا في حالة الرفض، أكيد الرفض له أسبابه، كل شخص منكم سوف يعرف أسباب رفض التأشيرة له يوم الموعد والمقابلة بالسفارة والقنصلية الأمريكية. عندما نعرف الأسباب أكيد سوف يسهل علينا من بعد هل ممكن لنا التقديم على التأشيرة من جديد كيفما كان نوع هذه التأشيرة. وضعوا في الحسبان بأن رفض التأشيرة له أسباب مختلفة. هناك بعض الأسباب التي قد تشكل مشكل في عدم التقديم عليها من جديد. سبب الرفض قد يشكل عليكم مشكل مستقبلا في عدم التقديم عليها من جديد. وهناك أسباب رفض للتأشيرة أو سبب رفض للتأشيرة قد يخول لكم من بعد إصلاحه، ممكن أنكم تقدموا عليها من جديد وممكن أنكم تنجحوا في الحصول عليها. إذا الاختلاف هو موجود ما بين ملفات الإخوة والأخوات الذين قد اجتازوا المقابلات وأتمموا الإجراءات. نؤكد على الذين رفضت لهم التأشيرة، لازم أولا أن تعرف السبب الذي قد شكل عليكم مشكل في عدم الحصول على الفيزا. انظر إلى السبب، لازم إصلاحه، لازم معرفة مكامن الخطأ التي جعلتك لم تحصل على الفيزا يوم المقابلة. إذا ما بعد الرفض لازم الاشتغال على إجراءات. في حالة وجدت أن السبب ممكن أن تصلحه، في حالة مخول لكم ذلك، فممكن لكم الاشتغال بضوابط، سواء مثلا لديك الشروط غير مستوفية، أو أن هناك وثائق كذلك غير مكتملة، إلى غير ذلك من الأسباب التي تشكل عليكم الرفض وكذلك عدم منحكم للتأشيرة. إن كان القانون يسمح لكم بإصلاح هذا المشكل، فأكيد ما بعد رفض التأشيرة ممكن الحصول عليها بسلام بدون مشكل. وأكيد لازم الاشتغال على الإجراءات من البداية، أي لازم دفع الطلب وتقديمه، سواء لدى مصالح الهجرة في حالة أنكم تريدون التقديم على فيزا هجرة، أو أنكم مقدمون خارج الولايات المتحدة الأمريكية على تأشيرات لغير الهجرة، سواء كان سياحة أو زيارة إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. ضروري ومؤكد أن تنظروا هل هو مسموح لكم قانونيا للتقديم على التأشيرة بنعم أو لا. في حالة وجدتم بأنه السبب ممكن إصلاحه، فلازم الاشتغال كما وضحنا قبل قليل بضوابط، ولازم الاشتغال على الإجراءات من البداية وتصحيح المشكل لكي لا تقعوا في مشكل من جديد وترفض لكم التأشيرة من جديد. أما الذين
أكيد رفضت لهم التأشيرة بسبب غير مقبول، مثلا كالتزوير، كالكذب في المستندات، كمشكل أنهم خارقون لقانون سبق كقانون الهجرة، أو أنهم قاموا بتزوير وثائق لدى الإدارات الحكومية ببلدهم الأم، ثم قاموا بإذاعة الوثائق يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية والكذب إلى غير ذلك. هؤلاء أكيد لا يسمح لهم من جديد التقديم على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأن هذه النقطة لا يناقش فيها. فقط الذين يسمح لهم الذين أكيد قدموا ورفضت لهم التأشيرة بسبب رفض ممكن إصلاحه، هؤلاء أكيد مسموح لهم. أما الذين هم لديهم مشاكل في الملف، وهذه المشاكل أكيد هي مرفوضة، غير مرغوب فيها لدى السفارة الأمريكية، فأكيد هؤلاء غير مسموح لهم التقديم على التأشيرة من جديد. ولو أنهم سوف يقدموا، أكيد سوف يخسروا وقتهم، سوف يخسروا أموالهم، سوف يخسروا أشياء هم في غناء عليها. إذن كلتا الحالتان، هناك حالة ممكن لها التقديم على التأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية رغم أنها رفضت لها من قبل، وهناك حالة أخرى لا يسمح لها بالتقديم على التأشيرة، لأنها أكيد هي خارقة لقانون التقديم على هذه التأشيرة، والأسباب هي مختلفة، أسباب الرفض هي مختلفة. وسبق لنا أن وضحنا بأن الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية سواء عن طريق فيزا هجرة أو فيزا غير الهجرة له ضوابط، له قوانين صارمة لازم احترامها قبل التقديم عليها. ونؤكد كل من يريدون التقديم على أي تأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية لازم أن تدرسوا يعني الملف الذي يخصكم أو كيفية التقديم على طلبكم، لكي لا تقعوا في المحظور، ولكي لا تقعوا من البداية في أسباب قد تشكل عليكم الرفض يوم الموعد والمقابلة. إذن ندعو الإخوة والأخوات الذين يريدون التقديم على تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لازم دائما ننظر إلى ما لنا وما علينا، الشروط المتوفرة والمؤهلات المتوفرة فينا، وننظر إلى القانون الموضوع في التأشيرة التي نريد التقديم عليها. هذا أكيد سوف يسير بكم إلى بر الأمان، وأكيد سوف تنجحوا في الحصول على الفيزا بدون رفض، بدون الوقوع في مشكل الرفض، لأن رفض التأشيرة لكم لا يخول لكم استرداد الرسوم التي قدمتموها كأداء واجب على التأشيرة، وكذلك الأموال التي قمتم بأدائها كتكاليف ومصاريف على الملف الذي يخصكم، هذا لا يمكن استرداده، وكذلك الوقت الذي قد مر عليكم وأضعتموه في الإجراءات، أكيد هذا كله إضاعة للوقت. لهذا ندعو الإخوة والأخوات إذا أردتم التقديم على أي تأشيرة ننظر إلى كل ما هو مطلوب منا سواء كان صغيرا أو كبيرا، لكي نعرف القانون الذي هو موضوع في التأشيرة ونشتغل عليه بضوابط، وهذا سوف يخول لكم الحصول على التأشيرة بسلام بنجاح 100% بدون عرقلة، بدون مشكل، بدون رفض، لتجنب الرفض. إذن بالمختصر وللخلاصة، الحالات التي ترفض لها تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية على جميع أنواع التأشيرات، هناك من ممكن لهم أن يقدموا عليها من جديد، وهناك من لا يحق لهم التقديم عليها من جديد، وهذا وضحناه لكم عبر القناة. وهناك برامج وضحت هذا بالواضح أكثر وأكثر، ممكن العودة إلى هذه البرامج عن أسباب رفض التأشيرة ومتى ممكن أننا نقدم على التأشيرة في حالة الرفض، ومن هم الأشخاص المعنيون
بالتقديم عليها من جديد، ومن هم الأشخاص الذين هم غير مسموح لهم بالتقديم عليها من جديد. هذا كله عبر القناة. المهم هو أننا وضحنا لكم نقاط بالمختصر المفيد في البرنامج. وفي حالة لديكم أسئلة متعلقة بالنقاط التي أشرنا لها في البرنامج، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق كأسئلة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.